جايز دي اول مره في الحياه الاقيه هو شخصيا والاقيه مشحون. فدي لحظه تستدعي، مش عارفه تستدعي ايه، بس تستدعي حاجه يعني. هو المايك المفروض يبقى كده، مش عارفه انا هتعلم امتى شير تعمل كده. ما علينا. ازيكم يا شباب ويا شابات، مساء الخير او صباح الخير او وات ايفر. النهارده معانا اسئله انتوا اللي بعتينها، وانا ما فلترتش الاسئله، ما عملتش اي حاجه، انا خدتهم زي ما هم كده، حطيتهم بس في كاتيجوريز عشان خاطر الحلقه تبقى منظمه. ولكن انا هرد لاول مره دلوقتي، يعني هقرا السؤال. انا طبعا نسيت الاسئله، فهيبقى الرياكشن يعني عفوي وكده، بس الاسئله دي عميقه ومحتاجه تركيز، ويعني فاهمين. فان شاء الله اعرف افيدكم بحاجه، ونعرف نتكلم في امور جديده وحاجات مختلفه احنا ما اتكلمناش فيها قبل كده. تاني حاجه عايزه اديكم ابديت عن الفتره اللي فاتت. هو ابديت يعني معاه شويه اسئله مبطنه. انتوا عارفين، اكون صريحه معاكم، يعني حياه الكونتنت كريترز دي عماله تبهرني اكتر يعني كل فتره. مش تبهرني in a good way and in a bad way، الاتنين مع بعض. يعني مثلا معامله الناس اختلفت قوي، واختلفت للاحسن، ولكن هي اختلفت للاحسن بشكل performative. بمعنى ايه اللي انا لاحظته؟ يعني انتوا عارفين انا بحب الاحظ قوي. اللي انا لاحظته ان الناس بتتعامل معايا بطريقه معينه قدام الناس التانية، ولكن في جزء كبير من نفس هؤلاء الاشخاص انا بالنسبه لهم يعني عادي، فاهمين؟ وفي ناس بقت تتعامل معايا بطريقه مختلفه بناء على الناس الاولانيه بقوا بيعاملوني ازاي. فاهمين حاجه؟ يعني الموضوع بقى عامل زي exponential performance، يعني عرض عمال يتضاعف. ناس عماله بتاكت على اساس ناس تانية. الموضوع عمال بيدخل في حته كده بالنسبه لي مش ألذ حاجه. لان انا ساعات وانا بتعامل على اني نور عادي، هلو اي ام نور، وبنسى جزء ده من حياتي خالص. لانه انا بالنسبه لي عشان الواحد يوصل للمرحله دي انه يبتدي يتضايق او يحس باختلاف، او انا كنت فاكره كده يعني، انه عشان ابتدي اتضايق او احس باختلاف او احس بفرق في معامله الناس، محتاجه اكون وصلت لحته معينه قوي اللي بيوصلوا لها الكونتنت كريترز اللي عندهم 1 مليون بلس. اكتشفت ان الموضوع مش فكره ارقام، مش فكره انت عندك كام، مش فكره حتى انت بتنزل كونتنت عامل ازاي او قد ايه. فكره ان في حد، شخص بيعمل كونتنت ان جنرال فاميليير، وشه معروف، بيجو فايرل افري وانس ان وايل، فبيحصل كده زي هايب صغنن. انا كمان عشان انا في كوميونتي صغير قوي في اسكندريه، الناس كلها عارفه بعض، الناس كلها بتروح نفس الاماكن، يعني الدنيا ضيقه قوي. بيقول لك the small fish in the big pond او the big fish in the small pond. مش عارفه المثل كان اسمه ايه الصراحه بالظبط يعني، بس would you rather be the big fish in the small pond؟ يعني هل تحب تكون السمكه الكبيره في البحيره الصغيره، ولا تكون السمكه الصغيره في بحيره كبيره؟ انا الصراحه مش عايزه اكون سمكه اصلا، ومش عايزه اكون في اي بحيره. انا عايزه اكون انسان عادي، ولكن انا اخترت ان انا اعمل كونتنت. بس كنت دايما شايفه انه انا عايزه ابقى الكونتنت كريتور النيش اللي بتعمل كونتنت لناس معينه، وعايزه افضل بالطريقه دي. عشان كده برضو عمري ما عملت اعلانات، وما حد بيكلمني في اعلان بقول لهم سوري انا ما بعملش اعلانات بلا بلا بلا، عشان انا عايزه افضل في الليفل ده. انا يمكن الشخصيه الوحيده او الكونتنت كريتور الوحيده اللي ممكن تتكلموا معاها وتقول لكم انا فعلا مش عايزه اكبر عن كده. انا بالنسبه لي ده تمام قوي يعني. بس الناس مش بتشوفك زي ما انت شايف نفسك، والناس مش عارفه انت ايه اللي في دماغك برضو. فالناس بتتعامل معاك على ان انت شخص عايز تبقى مشهور، لمجرد ان انت كونتنت كريتور او بتعمل كونتنت، بتعمل بوست اونلاين بتنزله بتحطه بابليك كل الناس تشوفه، معناها ان انت عايز تبقى مشهور. فبيتعاملوا معاك من حته اللي هو انت جريء وعايز تبقى مشهور، فبيتعاملوا اللي هي ايه، اوكي احنا هنعاملك على هذا الاساس. فبقول لكم ابتدى الموضوع يبقى نعاملك على هذا الاساس عشان ده الواقع اللي هم شايفينه من وجهة نظرهم يعني. بس انا بقى بعاني في البروسيس دي ليه؟ لان انا كنت بتعامل الاول انه حد يجي يقول لي مثلا الله التيشيرت ده حلو، فانا ببقى اللي هو تمام حلو، اخترت اختيار كويس، جبتي تيشيرت حلو. يتضح بقى ان ولا التيشيرت حلو ولا نيله، هو واحده عايزه تيجي تقف معاكي 30 ثانيه فتفتح معاكي كلام تقولك التيشيرت ده حلو، فحد يشوفها وهي بتسلم عليكي، فايه ده انتي تعرفي نور؟ ده نور بتعمل كونتنت، ده انا اعمل لها فولو ده.
فنقعد بقى ندخل في الحتت بقى ايه المتاهات دي. ف long story short السؤال بقى اللي انا عايزه اساله لكم، وباي ذا واي انا اضطريت اغير معاملتي بناء على هذا اللي بيحصل ده، انه انا كنت بتعامل كنور، لا انا دلوقتي نور اللي الناس شايفاها كده. انا ما غيرتش كده نفسي، بس اللي هو انا لازم افرق ما بين انا شايفه نفسي ازاي والناس دي بالذات شايفاني ازاي. يعني انا صحابي اللي طول عمرهم صحابي لسه شايفيني زي ما انا وبيتعاملوا معايا زي ما انا، ومفيش اي اختلاف ولا اي تغيير في اي حاجه. ولكن الناس اللي ما تعرفنيش هي دي اللي فيه. انا مش عايزه برضو ابان I don't wanna sound narcissistic او ان انا ايه ده بقى انت عملت لنا فيديوهين فهتشوف. لا والله يا جماعه انا بقول لكم يعني اكنها تجربه human experience انا بحكي لكم عليها، لان دي حاجه انا ما عشتهاش قبل كده وغالبا مش هعيشها تاني. فكره ان انت تبقى مثلا ناس تشوفك حد انت ما تعرفوش ولا عمرك شفته ويجي يقول لك انا عرفت شخصيتك وحفظت شخصيتك من على النت، دي حاجه انت هتعملها فين او هتوصل لها فين او هتجربها فين؟ ففعلا كل الحاجات دي جديده عليا. فالسؤال بقى هنا انا بقى اللي هسالكم قبل ما ارد على اسئلتكم، هل انا المفروض اعمل ايه؟ يعني المفروض اعمل ايه لما احس ان الناس بتعاملني بطريقتين، طريقه قدام ناس تانية وطريقه بيني وبينهم، او احس الناس ما عندهاش انترست حقيقي فيا ولكن هم بس عايزين لقطه او عايزين اي حاجه؟ المفروض انا اعمل ايه؟ طبعا انتوا بتتفرجوا عليا هتقولوا لنا هو انت جايه تقولي لنا انت تعملي ايه؟ ما احنا بنسالك على اساس ايه يا جماعه؟ انا انسان من حقي ان انا اشوف جزء من الواقع بتاعي او اشوف الاحداث بعين تانية او عيون تانية. فعشان كده I'm not embarrassed او I'm not ashamed ان انا اسالكم اعمل ايه. وبجد فعلا ممكن اخد بنصايحكم يعني لو تقولوا لي اعمل ايه، لان انا فعلا بدات استفز واحس بالاستغلال واحس بالاضطهاد واحس بان الناس مركزه معايا وانا كل اللي عايزاه ان انا انزل وارجع في سلام. طيب ننتقل بقى الى الجزء الثاني والاهم في هذه الحلقه، وهو الرد على الاسئله بتاعتكم. وانا زي ما قلت لكم قسمت الاسئله لسايكولوجي وهيومن بيهيفير، وقسمتها لمنتل هيلث وايموشنال ريليشن شيبس او ايموشنال ستراجلز، سيلف جروث. والمهم يعني خلينا ندخل في الموضوع على طول. اول سؤال من استاذ اونر _اودو بيقول ليه ساعات العقل البشري بيكرر نفس الاخطاء بشكل يكاد يكون مستفز رغم انه كان اتعلم فعلا من الاخطاء دي؟ يعني شخص بيكرر نفس الاخطاء وهو عارف ان دي اخطاء وتعلم المفروض الاخطاء دي وبيكررها برضو. طيب في شقين هما دايما في شقين. اول شق انت عملت الغلط وعرفت انه غلط، فانت بقى عندك وعي وادراك بالخطأ بالمصيبة اللي انت عملتها، ولكن السبب اللي انت عملت عشانه هذه المصيبة ما تغيرش. يعني اللي بيشرب سجاير ده مثلا ما هو عارف ان السجاير زفت مضرة وزفت بتؤدي الى الوفاة ومرسوم عليها صراصير ومرسوم عليها حاجات وعارف، ولكن هو عنده سبب مخليه بيشرب السجاير. هو بقى السبب ده ممكن يكون حقيقي وممكن يكون سبب هو اقنع نفسه بيه، ايا كان المهم ان في سبب او في دافع. الواي بتاعته الواي دي ما اتغيرتش. فمهما كان مدرك بالاخطاء ومهما كان مدرك بالمصايب اللي هو بيعملها، هو عمره ما هيوقفها، لان الاخطاء بتبقى نفس فكره العاده السيئه. طالما خطأ بيتكرر فهو تحول الى عاده سيئه، وعلشان تغير اي عاده سيئه ليها طريقه. يعني لو قريتوا مثلا كتاب اتوميك هابتس في تكنيكس ازاي تغير اي عاده سيئه في حياتك. السيئه لازم مش تشيلها وتسيبها وتسيب مكانها فراغ، لا انت تشيلها ولازم تحط عادة تانية بدلها كويسة علشان تعرف تتخطى الفراغ ده، لان الفراغ ده هيفضل دايما يلحقك، دايما هيجري وراك. انت متعود تشرب سيجارة بعد الاكل هتعمل ايه؟ مش هتعرف تبطل سجاير، هتقوم تجيب العلبة وتشرب سيجارة. انت محتاج تعمل حاجة تانية بعد الاكل بدل اللي كنت بتعمله. نفس الكلام بقى في كل شيء، اي عادة سيئة لازم تتبدل بعادة تانية. دي حاجة من الحاجات. الحاجة التانية ان العادة الكويسة اللي انت عايز تعملها او عايز تبدلها لازم تربطها بعادة تانية كويسة انت اوريدي بتعملها، او بحاجة تانية عامة في حياتك انت مش ناوي تغيرها. يعني انت بتشرب قهوة كل يوم الصبح، انت مش ناوي تغير ده، الزق العادة الكويسة بموضوع القهوة الصبح ده. لما تعمل حاجتين مع بعض وتعملهم كومبو كده you are more likely ان انت تعملهم، والعادة السيئة اللي انت كنت بتعملها مع القهوة او بعد القهوة مع الوقت هتعرف تتخلص منها. فنفس الكلام في فكرة الأخطاء المتكررة، انت لازم تغير السبب ولازم تغير التوقيت ولازم تستبدل هذا الخطأ بشيء تاني. أقول لكم على حاجة مثلا، حاجة من الحاجات، يعني انتوا عارفين أنا كم مرة نسيت مفتاح البيت في الباب من جوه وقفلت على نفسي من بره؟
وكم مره اضطريت يا اكسر الطبله يا اكسر باب الشقه عشان اعرف ادخل البيت. المفروض ان الحاجات دي ما بتحصلش كتير في حياه البني ادم. انا ممكن تكون في حياتي حصلت 5 أو 6 مرات في بيوت مختلفه. يعني ماما كانت هتشنقني في مره من المرات، كانت هتكسر عليا الباب. وده علشان السبب موجود في كل مره فيهم. كل مره بنزل مستعجله بنسى المفتاح في الباب كل مره. عشان كده انا بكره الاستعجال وبكره حد يستعجلني وانا نازله. فطول ما انا ما غيرتش الطريقه اللي انا قبل ما بنزل بعملها، او ما غيرتش ان انا مثلا بدل ما انا كل حاجه بقعد اجري والم ومش عارفه ايه، ان انا بالهداوه وبالراحه، واللي يستنى مش مشكله، اهم حاجه ان انا اخد الم حاجتي كلها وما انساش حاجه. لو انا ما غيرتش ده يبقى انا بقى عندي وعي بالغلطه، بس انا بقى عندي ادراك بالغلطه، بس انا ما عملتش حاجه عشان اغيرها. السبب لسه موجود، الدافع لسه موجود، الشعور لو في شعور هو اللي بيخليك تعمل الغلطه دي، فالشعور ده لسه موجود. لو كل ده لسه موجود فانت هتفضل تكرر نفس الغلطه. فلازم تبدا من الجذور، تحفر وتبدا من الجذور وتحل من الاول خالص لحد ما تشوف ايه اللي بيؤدي اصلا لهذا الخطأ، الا لما تلاقي طرف الخيط وتمشي وراه. طيب استاذ او استاذه معرفش بقى 7 authentic 7 underscore، في شيء شاغل بالي هاليومين. تحليلنا النوايا حوالينا معظمها سلبيه، ليه نضطر نحلل بشكل سلبي؟ اوكي، ده معناه يعني انه ليه تحليل النوايا دايما بيوصل انه بنحلل بشكل سلبي مش ايجابي. طيب في اشخاص كتير عندهم مثلا شويه مشاكل زي الانشس اتاتشمنت. مش عارفه الصراحه الترجمه الحرفيه ايه، بس انشس اتاتشمنت اللي هو الشخص اللي لو ما حسش طول الوقت بري اشورنس او حد بيطمنه او حد بيقول له انا بحبك، انا معاك، انا موجود، مفيش حاجه، كله تمام، الدنيا تمام، لو الشخص اللي معاه مش طول الوقت بيطمنه ان الدنيا تمام، هو على طول فاكر ان الدنيا بتولع. فهو ده غالبا، عشان برضو نوضح حاجه، ده مش تعميم، هو واضح انه بيتكلم على كيس معينه. لان بالعكس انا في ناس بقابلها بتفسر نوايا الناس بشكل كويس وبتبرر للناس على طول، وعندها دايما عذر للناس التانية. فمش كل الناس كده، ولكن بتكلم على الناس اللي كده بيبقوا ممكن يكونوا عندهم الانشس اتاتشمنت ستايل ده، او ممكن يكون تجربه شخصيه او عده تجارب مريره خلت ان دايما النتيجه مش حلوه، او دايما السبب مش حلو. في الحاله دي في مشكله، ان انت دايما توصل لمرحله ان انت تفسر شيء بشيء سيء. الشيء السيء ده لازم اشحن الكاميرا، واي حاجه تقع دايما ده ليه علاقه بالنوايا السيئه. يعني اي حاجه دايما بتقع مني بتقع تحت الكنبه ليه؟ عشان تعسفني ان انا اجيبها. interesting. فهي يا استاذ اوثنتك هي يعني بنسبه كبيره هو تجارب شخصيه. تجاربك الشخصيه خلتك دايما بتستنتج انه السبب سلبي، او ان المشكله حاجه وحشه. ما ردش عليا ليه؟ عشان اكيد زهق مني، اتخنق مني، اصل انا بزن عليه. ما ردش ليه؟ اكيد مات، عربيه جت، اتوبيس سياحي فاخر جه عدى على وشه. يعني دايما القلق، يعني ده قلق. ياسين بيقول، او ياسمين مش عارفه، هل الانسان ممكن يعمل افعال شر او خير من غير اي عائد عليه سواء مادي او معنوي؟ يعني حاسه ان السؤال كان يعني عايزه تخليه عميق، بس ماشي انا همشي معاكي للاخر. الانسان ممكن يعمل شيء خير او شر من غير ما يفكر اصلا، ومن غير ما يكون واعي اساسا هو بيعمل ايه وليه. لان في طباع وفي عادات وفي مكونات كتير قوي في شخصيه الانسان بتخليه في حاجات بيعملها بدوافع، وفي حاجات تانية بيعملها من غير دوافع. يعني زي مثلا مش يعني هو تشبيه غريب، بس يعني دي معلومة عرفتها عن الفار، وحسيت ان هو انت ليه كده. يعني الفار، وهقول لكم انا ليه اصلا وصلت لمرحلة ان انا بقيت عارفة معلومات عن كائن زي الفار، عشان انا دخل لي فارين قبل كده في البيت، وقعدت عملت عليهم ريسيرش عشان اعرف امسكهم وافهم بقى سيكولوجية الفار بيفكر ازاي وبيعمل ايه. بس المهم يعني moral of the story ان الفار عشان هو منتشر بقى في الارياف وفي الاماكن اللي فيها اراضي زراعيه وكده، ممكن يعمل ايه لمجرد الفراغ يعني فور فن. لو لقى مثلا كبريت مولع او لقى اي حاجه مولعه في الارض، يفضل يسحبها يسحبها يسحبها، يخليها مثلا تقرب من كومة قش. ليه بقى؟ عشان لو في ارض يولع في الارض، او يولع في البيت، او يولع في ايا كان لما قعدوا يدوروا ليه يا فار عملت كده، ما في فار زهقان. وعلى فكرة الفار ممكن ينتقم برضو، يعني الفار عنده نزعة انتقامية، ولكن في حاجات كتير قوي هو كان بيعملها بناء على الابحاث ملهاش اي تفسير، ملهاش اي دوافع. فهو فعلا عنده نزعة انتقامية ولكن ممكن عشان هو يعني لو
خدنا الانسان بقى مثال، الانسان اللي متعود على الانتقام ومتعود على الغضب ومتعود على ان هو يأذي ويكسر وكده، جزء كبير جدا من افعاله ومن الحاجات اللي هو بيعملها دي بيعملها من غير دافع. هو خلاص ده بقى طبعه، ده بقى تكوينه، في حاجات بيعملها كده وفي حاجات بيعملها كده. فالإجابة هي أيوة يا أستاذ أو أستاذة ياسمين أو ياسين، يعني شوفوا انتوا وانت تشوز منهم بقى. أستاذ علام بدر أو آلاء بدر، والله أعلم. How do I stop overthinking about the ماشي أوكي. هي بتقول إزاي أبطل تفكير زائد في المستقبل وندم على الذي مضى. طيب يعني هقولك على حاجة أنا قعدت فترة كبيرة قوي في حياتي قلقانة قوي من ايه اللي هيحصل بكره، او ايه اللي هيحصل السنه الجايه، او انا هعمل ايه لو ده ما حصلش، او انا هعمل ايه لو ده حصل، او انا مش عارف ايه، او انا ايه. كنت بقعد افكر في سيناريوهات كتير، وانا شخص بحب جدا ان انا امن نفسي من كل النواحي واكون عامله لنفسي كده ايه بلان ايه وبي وسي وكده. فده كان بيستدعي مني ان انا افكر كتير عشان اعرف اوصل للسيناريوهات دي كلها. وبعدين ربنا في الاخر بيعمل لي سيناريو تاني خالص، بجد تاني خالص. وفي معظم الاوقات الحمد لله السيناريو اللي ربنا بيكتبه لي في الاخر او البلان اللي بتحصل في الاخر وبتمشي احسن مليون الف مرة من اللي انا قعدت اتهببت على عيني وعملتها شهور ويمكن سنين. واولهم الخطة بتاعت ان انا اروح امريكا لاول مرة. دي من الحاجات اللي انا بجد قعدت اخطط لها سنة كاملة، وكان عندي كراسة وكنت قلت ده في الفيديوهات قبل كده، كان عندي كراسة وانا متعودة اصلا اجورنال على طول واكتب خططي على الورق. فكنت دايما بكتب انا هعمل ايه، حوش كام، وهسافر بكام، وهسافر امتى، وهجدد الباسبور ازاي وبكام وامتى، وكل تفاصيل التفاصيل. وجزء كبير قوي من البلان ده حصل، اللي هو الجزء السعي بتاعي حصل، ولكن اللي تنفذ حاجة غير اللي في بالي خالص. حتى اصلا المكان اللي كنت ناوية اروحه قعدت فيه 10 ايام بس، ورحت عشت بقيت سنيني كلها في مكان ولا كان يخطر على بالي. فلونج ستوري شورت برضو انه في الاخر اللي مكتوب لك اعملي اللي عليكي او اعمل اللي عليك. ويعني مش عايزه اقول كلام كليشيه، بس هو فعلا يا جماعه حاول تركز في اللي انت بتعمله النهارده وبكره وبعده، او حاول تركز في الحاجه اللي انت اللي في ايدك انك تعملها. والله بتدور على شغل، خد كورس وقدم. مش لاقي معكش فلوس، حاول تحنتف في اي حاجه. بيع وقتك حتى، يعني بيع وقتك لناس محتاجه وقت وعندها استعداد تدفع فلوس. وما تقعدش تفكر بقى في الشغلانات، والشغلانه دي ياكي، والشغلانه دي بيئه، والشغلانه دي الكلام ده ما بياكلش عيش. اشتغل الحاجه اللي قدامك واسعى في الحاجه اللي قدامك، علشان حاجات بقى اللي يليق واللي يليق ده معلش اللي يليق ده مش هيجي هو ياكلك ويشربك. ده جزء من الموضوع. بالنسبه بقى الماضي لذيذ. الماضي اسهل حاجه فيه، هو اسهل جزء في الموضوع الماضي ده انه ماضي، you understand، هو خلص انتهى، مش هيجي تاني، هيجي هو زي ما هو كده تاني. فكرة ان انا اقعد افكر فيه، يعني انا برضو ساعات ما انا هجيب منين من عندي، بقعد افكر في حاجات واقول يا لهوي انا ازاي عديت بكذا، الفترة دي في حياتي كانت حزينة قوي، انا مش عارفه ايه. وساعات وافتكر واقعد اعيط وبتاع، بس خلاص عشت ان جات لي الذاكره، الاوميجا 3 قرر يشتغل ساعتها، افتكرت الموقف الفلاني او الفتره الفلانيه المهببه في حياتي، وبعدين ما سبتهاش تسيطر على حياتي. خلاص اليوم خلص، نمت صحيت انا تمام، قمت عملت كوبايه اي حاجه شربتها انا تمام، مش وحش او مش عيب او مش you don't have a problem ان انت تفتكر ايام وحشه حصلت زمان او كده. المشكله لما تخلي ده يسيطر على يعني الحاضر والمستقبل بتاعك، او يعمل لك عقده تخليك بدل ما بتتقدم خطوات لقدام انت بترجع لورا، اللي هو تقعد بقى ايه مستك بقى حرفيا في الماضي، وتخلي بقى افكارك كلها سلبيه. طبعا ما انا حصل لي كذا في حياتي، انا اكيد انسان معيوب، انا اكيد محدش هيرضى بيا، محدش هيرضى يصاحبني، وتقعد بقى الافكار دي تتكاثر في دماغك. مفيش داعي، خلص خلاص انتهى. فهو اللي انا بقوله ده محتاج مجهود ذهني، ومحتاج تذكير، ومحتاج ايمان بالله، ومحتاج ان انت دايما يكون عقلك شغال في ان انت ما تخليهوش يعطلك، ما تخليش عقلك يبقى عدوك. فاهم؟ هي مفيش طريقة عمل الافكار الايجابية في البيت، ومفيش طريقة عمل تعطيل الافكار السلبية مفيش الكلام ده. انت لازم تقعد تقول لنفسك انا هعيش حاجات جديدة عشان ابدل بيها القديم.
اللي هو زي على رأي عمرو دياب، انت لازم تنسى واحدة بواحدة. هو تشبيه غريب شوية، بس هو الذكريات الوحشة بتتبدل بالذكريات التانية، لان هو مخك مش هيقدر يستوعب. يعني انا في فترات كاملة في حياتي انا مش فاكراها، فترات كاملة ببني ادمين، بحوارات، بسلطات، ببغنوك، مش فاكراها خلاص. انا طالما انا بعيش وبجدد الذكريات وبجدد الحاجات اللي انا بعملها في حياتي، القديم ده واحدة واحدة it gets replaced. مريم تكالو، ازاي نتعامل مع عقدة النقص؟ يعني مبدئيا يا مريم، احنا كلنا ينقصنا الكثير، كلنا ينقصنا الكثير. فاول خطوة ناحية ان انا اعالج نقص معين ان انا ابقى عارف ان كل الناس عندها نقص، ومفيش حد كامل غير ربنا. كلنا عندنا نقص في حتة، في حاجة. اللي عايش حياة كويسة معاه فلوس بس ابوه معرفش ماله، اللي عايشة كويس بس امها معرفش مالها، بس اللي اختها يعني على فكرة الحاجات الحاجات اللي ليها علاقة بالاسرة والفاميلي وكده دي بتوجع قوي، وبتعيش الانسان فعلا فعلا بنقص، انه مش حاجه هينه. يعني غير النقص المادي او النقص الحاجات اللي يعني الماتيرياليستيك، مختلف شويه عن النقص في حته المشاعر والامومه والابوه والطفوله والطاقه والاجتماعيات، والحاجات دي بتوجع قوي. لو كنت فهمت سؤالك صح، ان انت تتعاملي معاها عقده النقص اللي جوه نفسك مش اللي جوه الناس. فعقده النقص اللي جوه نفسك دي لازم فيها تريجر، طول ما هي موجوده، طول ما انتي الزرار ده اي حد بيدوس عليه بقصد او من غير قصد انتي بتنفعلي، او بيبقى فيه ليكي رد معين، رد فعل معين او كده. انتي لازم تعرفي ايه هي. لو انتي عارفاها، او انتي عارفه مثلا عندك نقص في شيء معين، لازم تبتدي تعوضي الحاجات التانية، لان غالبا اكتر حاجة بتأثر في البني ادم النقص اللي صعب تعويضه وصعب انه يتصلح او يتجاب، او في حاجات ما بتتشراش، في حاجات ما بتتشراش، وفي حاجات ما بتجيش تاني في الحياة. يعني اللي كبرت مثلا لقت ابوها راجل مش كويس مثلا، واحدة مثلا اتجوزت وضيعت عمرها في الجواز وطلع جوزها راجل مش كويس وخلاص بقى ما فيش فرصة انها تتجوز تاني، هتعوض ده ازاي؟ لا الوقت بيعوضه، ولا الفلوس بتعوضه، ولا اي حاجة تانية بتعوضه. فمعنى كده ان انا محتاج انمي واكبر من بقية مجالات حياتي، علشان النقص الواحد الصغير ده او الواحد الكبير ده ما يسيطرش على حياتي، ما يسيطرش على شخصيتي، وما بقاش انا ماشي شايله اتب فوق ظهري. لا، انا ناجح في شغلي، انا باخد مرتب كويس، انا بشتغل في شركة كويسة، انا عندي صحاب كويسين، انا عايش في مكان كويس، ايا كان بقى. انا اشتغلت على نفسي، اشتغلت على شخصيتي، اشتغلت على عيوبي. فلما حد يجي يقول لي بس انت عندك مشكله في انا عندي المشكله دي، واحنا كلنا عندنا مشاكل، بس انا اشتغلت على كل حاجات تانية في حياتي عشان اكون في الاخر انسان صالح وانسان كويس. بس هو ده المطلوب. مش كل عقده نقص لازم تتصلح، ومش كل النقص زي ما قلت لكم بيتشرى او بيتجاب او بيتعوض. في حاجات خلاص بتيجي وبتعلم في الواحد وبيضطر يعيش بيها بقيه حياته، و there is nothing you can do about it. وربنا يحتسبها بقى عنده ثواب، ويمكن تبقى شفيع ليكي يعني يوم القيامه، ولكن مش شرط تتصلح. بس هتعرفي تحتويها، هتعرفي تكنترول عليها، هتعرفي تخليها ما تسيطرش عليكي وعلى شخصيتك وعلى حياتك. يلهوي، امتى فعلا حد يبقى شخصيته ضعيفه فور ريل؟ طيب هو الشخص اللي نقدر نقول شخصيته ضعيفه، مش عايزين نبورتريت از ان هو طبعا ديفو محتاج نشتغل عليه، ولكن انا بحس انه الشخصيه دي بتتكون حاجة زي العظم والجسم والعقل وكده، حاجة بتتكون. يعني تجارب شخصية، مواقف مش أحلى حاجة، معاناة، استراجلز. معاناة هي اللي بتعمل البني أدمين وبتعمل الشخصية الصلبة القوية. فالشخص الضعيف نقدر نقول إنه هو شخص ما مرش بتجارب كتير في حياته، ما احتكش بحاجات كتير في حياته، ممكن يكون اتربى تربية فيها انعزال شوية، أو هو عازل نفسه، ما بيعرفش ياخد قرار، وحتى لو اخد قرار ما بيبقاش عارف يعني ده صح ولا غلط ولا ايه. يعني مش بيعرف يقعد ويحسب الدنيا كده ويشوف انا لو عملت كذا يحصل كذا، هو مش عارف لانه هو ما عندوش ريفرنس. فمفيش خبرة حياتية كافية تخليه يعرف ياخد قرار يبقى متأكد منه من غير ما حد يجيبه شمال او يجيبه يمين. فبتلاقيه في حياته اليومية او حياته العادية ماشي مع التيار، going with the flow، رايح مع اي حاجة رايحة، جاي مع اي حاجة جاية. حتى لو كلمك عن حاجة باقتناع شديد ورأيه كان فيها صلب جدا وكل حاجة، ممكن مجرد ما حد يقعد معاه ويقول له كلمتين، لو هو عايز يعمل حاجة في حياته، يعمل مشروع، ياخد كورس او حاجة، ممكن اي حد يغير خطة حياته كلها في ثانية إلا ثانية. ودي لازم تبقى نمط برضو، لانه ساعات عادي بنقعد مع ناس تغير وجهات نظرنا، آراء مختلفة، انت تقتنع برأيي هو يقتنع برأيي وهكذا. ولكن لما يبقى ده نمط
انا بحب كلمه نمط قوي. لما ده يبقى نمط في حياه هذا الشخص معناه انه شخص شخصيته لم تتكون بعد، فبالتالي هي ضعيفه. فدي يعني من اكتر المؤشرات بصراحه اللي بعرف منها، يعني سواء من قبل ما اتعامل معامله يعني بيرسونال مع الشخص، ممكن ابتدي كده احس انه الشخص ده منعزل، بينزلش كتير، ما بيروحش كتير، ما بيتكلمش كتير، ما فيش افكار، ما فيش اراء، ما فيش حاجه فيها بيرسوناليتي. في بوادر كده بتخلي الموضوع منطقي اكتر. هو شخص لو ما عاش تجارب كتير في حياته، ما هيجيب الشخصيه منين؟ هيجيبها من على النت، او هيبقى بيدور على حد يقلده او حد يعيش على خطاه. اسراء الباشا بتقول تعملي ايه مع قله الذوق؟ طيب انا هحكي لك موقف يا اسراء حصل من قريب معايا. هو موقف كبير شويه، او هو حصل على كذا مرحله. اتعرفت على شخصيه جديده وفي الاول كانت تبان لطيفه جدا، وزي ما قلت لكم في اول الفيديو، في ناس كتير بتبقى لطيفه جدا معايا قدام الناس، ولكن في التعامل الوان تو وان او التعامل الشخصي بتبقى مش لطيفه خالص، وتبتدي ترمي كلام السم في العسل كده، اللي هو عارفين انتوا المجاملات الباسيف كومبلمنتس دي، اللي هو ايه ده شعرك حلو قوي النهارده، ليه مش بتعمليه كده كل يوم؟ او ما تكوني انت بتتكلمي على حاجه مثلا، فتقولك انت محتاجه تشتغلي على ده شويه، فاللي هو انت مش عرفك اصلا، لسه عارفاكي امبارح. ففي حاجات كده بتبين ان الانسان اللي قدامك مستني الفرصه اللي تخليه يقولك حاجه قليله الذوق فيقلل منك او يضايقك او كده. انا بقسم الاشخاص في حياتي لانواع. في ناس فيرست ديجري، سكند ديجري، ثيرد ديجري، وفي بقى زيرو ديجري اللي هم لا يعنوا لي اي شيء. الشخصيه اللي دخلت دي طلعتها زي ما دخلت كده بالظبط، يعني في ليله وضحاها كانت الشخصيه دي اوت اوف ماي لايف تماما، لا سلام ولا كلام ولا هاي ولا باي، ما حصلش حتى صداقه كامله، ما حصلش اي حاجه. فانا بالنسبه لي ايه، انا كنت على البر، فلو لا انا شخصيه زي دي انا مش عايزاها في حياتي، باي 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 باي. في اشخاص تانية بقى بيبقى يعني وجودهم في حياتي حساس شوية، فلازم اتعامل مع الموضوع بذكاء. قلة الذوق ممكن تبقى حاجتين، ممكن يبقى شخص مستهدفك، يعني حطك في دماغه وعايز يضايقك فعلا لأسباب كتير. معظم الأسباب على فكرة ما بتبقاش ليها أي علاقة بيك، بتبقى هي نفسية، حد منفسن منك، حد غيران منك، حد عايز ياخد مكانك، حد غيران، انت عندك حاجة في حياتك حد عايزها. انا بحس ان التصرفات اللي هي ملهاش تفسير دي بيبقى التفسير عند الشخص اللي بيعملها. طالما انت ما عملتش حاجه غلط وبتراعي ربنا في تعاملك مع الناس، وانت اصلا بني ادم ذوق ونايس وكايند وكل حاجه، فما فيش اي مبرر يخلي شخص يعاملك وحش او يقل ذوقه معاك، الا لو هو شخصيا في حاجه جواه بقى ما حدش يعرفها. فبالتالي لو الشخص ده مهم في حياتي او هو مفروض عليا وانا مضطر خلاص، انا لزقت فيه ومضطر اتعامل معاه حرفيا بقيت حياتي، فهضطر اسلك الدنيا، هضطر اسلك الدنيا واتعامل معاه على انه تعبان في دماغه او تعبانه في دماغها، وخلاص ما اخدش الامور بشكل شخصي، والموضوع مش مؤثر على حياتي طول ما هو مش مضايقني، طول ما انا بحاول ما اتضايقش عشان اقنعت نفسي ان الشخص ده تعبان في دماغه، فبالتالي الموضوع مش مؤثر على حياتي. في بقى النوع اللي هو في النص، اللي هو لا شخص مفروض عليك ولا هو وجوده حساس في حياتك ولا اي حاجه، مش هقولك بنقل ذوقنا احنا كمان معاه او بنعامله بنفس الطريقه، ولكن we hold them accountable في نفس الثانية واللحظة، اللي هو معلش هو انت قلتي ايه؟ طب هو في حد بيقول لحد كده؟ صدقيني الناس بتتصدم جدا من الشخص اللي بيعرف يوقف الكونفرسيشن في الحتة دي ويبوينت فينجرز، وبتبقى حاجة محرجة جدا لهذا الشخص، واشك ان هو يكررها تاني. ولازم يكون عندك نسبة استبياع، علشان احتمال كبير جدا بعد الموقف ده ما تتعامليش مع الشخصية دي تاني، ولازم تبقي you're okay with it، يعني تمام، يعني لازم تبقي انت you are okay مع فكرة ان الشخص ده ممكن ما يتعاملش معاكي او انت ما تتعامليش معاه تاني. وعلى حسب قلة الذوق بتروح لحد فين. يعني احنا زي ما قلت لكم ربنا ادانا عقل، والعقل ده احنا في كل موقف بنتحط فيه لازم نفكر. في مواقف قليلة الذوق بتحصل معايا مثلا في الشغل، انا شخص دبلوماسي لأبعد الحدود في الشغل، تمام، بفكر في مصلحتي رقم واحد مصلحتي ووقتي وشغلي فقط لا غير.
اي حاجه تانية غير ده ما بخليهاش تخش. وساعات على فكره بتعصب وبتضايق وكل حاجه، ولكن مش باخد ردة فعل. لو حاجه ما فيهاش ان حد جه على حقي او حد يعني هيأثر عليا برضو بشكل مباشر، فبالنسبه لي I don't care. اهم حاجه مرتبي بينزل لي اخر الشهر، شغلي انا عارفه هعمله ازاي وبعمله وبسلمه والدنيا جميله وخلاص. اللي عايز يقل ذوقه بقى يقل ذوقه. وفي اشخاص بجد وجودها زي قلته اصلا في حياتي، فاللي هو لا انت هتبقي كمان قللت الذوق، لا مع السلامه. فتقسيمه الناس دي ايه هدفها؟ انك تعرفي مين الشخص اللي انت ممكن تدروب في اي لحظه او في اي موقف من دول، والشخص اللي لا انت عارفه ان انت محتاجاه في حياتك، او الشخص ده مهم في حياتك لاسباب كتير جدا مش عايزين ندخل فيها. فطالما انا عارفه ان الشخص ده هيكون موجود وهو موجود، سواء مفروض عليا او انا اللي فرضته على نفسي او مصلحتي معاه او مديري او فانا مضطره اتعامل بذكاء، اسلك الدنيا واتعامل مع الناس دي على انها تعبانه في دماغها، ربنا يعينها، ادعي لهم بالهدايه وخلاص على كده. لان انا لو قعدت اقول لك ردي وردي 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 على قله الذوق بقله الذوق كده، مش هنخلص، وهتدخلي في معارك وهتدخلي في حاجات ملهاش اي 30 لازمه، هتستنزف طاقتك على الفاضي. وفي الاخر هيطلعوا هم اذكى منك ويقولك بصي بقى بترد ازاي، بصي بتعمل ازاي، بصي مش عارفه ايه ازاي. لا kill them with kindness. انا مع تيم kill them with kindness الصراحه. وبقولك الاشخاص اللي هي اصلا مش مهمه في حياتي بالمره بختفي من غير حتى عتاب ولا لوم ولا اي حاجه، بختفي. طبعا ده انا، يعني ده انا you don't have to do like me خالص، بس ده انا ودي شخصيتي. يعني ده اللي انا بعمله مع قله الذوق. وحتى يعني برضو في الدين وكده ما فيش حد عمره قال لنا نرد الاساءه بالاساءه. فانا بشوف ان دايما ده الصح. اي حاجه شبهه بقى او حواليه هتبقى صح برضو. كندا او كندا everyday بتقول why is it normal to want a slow boring life, why does everything have to be so flashy. why is it ليه مش عادي ان احنا نبقى عايزين حياه هاديه بطيئه بسيطه، وليه كل حاجه لازم تبقى فلاشي؟ هو the short answer is social media. الناس كلها، يعني انا خلقت لاكون مختلف، الناس كلها عايزه تكون مختلفه، فبطبيعه الحال بقى الواحد فاكر انه لازم يكون مختلف عشان يكون انسان طبيعي. انما ده مش حقيقه. نعمل ايه في الموضوع ده؟ انك اولا تقللي استهلاكك للمحتوى اللي بيوصل لك هذه الرساله. مش كل المحتوى بيوصل الرسائل دي على فكره. الانترنت مليان حاجات، وانا قلت الكلام ده كتير. انترنت مليان حاجات زي الكونتنت بتاعي مثلا ما فيهوش اي حاجه فلاشي، بسم الله ما شاء الله، قاعدين لابسين بيجامه رجل شكل وتيشيرت شكل وقاعدين على الكنبه، لا بناكل سوشي ولا بنعمل شعرنا في الكوافير اثنين وخميس. عادي، حياه عاديه. في كونتنت من ده كتير، نستهلك ده بقى، نستهلك ده. ما نروحش بقى لبلوجر ام خالد وام بتاع ونتفرج عليهم ونقول ايه ده، حتى دول بقوا مختلفين وبقى معاهم فلوس وقرش بيجري في ايديهم والكلام اللي بيجيب الفقر ده. فنقلل استهلاكنا للسوشيال ميديا شويه او للمحتوى ده، ونفكر نفسنا ان this is not normal. طالما بصوا في معيار كده دايما بفكر نفسي بيه، يعني طالما انا مبسوطه مش لازم اجري ورا انبساط اكتر من كده. يومك عادي انتي مبسوطه بيه، يعني لو قفلتي التليفون اليوم كله مش هتحسي باي مشكله، هتحسي ان انتي عادي بتشربي القهوه وتعملي فطارك وتنزلي تروحي الجامعه، تخلصي بالجامعه ترجعي تعملي مذاكرتك وتخشي تنامي مبسوطه عادي راضيه، يبقى انتي مش محتاجه تعملي حاجه. ده المعيار. مش محتاجه تعملي حاجه يعني تجري بيها ورا الاختلاف، انما انت محتاجه بقى تعملي الجزء بتاع السعي بقى في حياتك عادي، اللي هو اذاكر عشان انجح وانام عشان اصحى وكده يعني. فكل ما تنسي فكري نفسك بكده، هل انا الحاجات اللي في حياتي دي تمام؟ انا مبسوطه في حياتي؟ خلاص، ليه انا محتاجه اجري ورا انبساط اكتر؟ مش يمكن لما اجري ورا الحاجات دي اصلا ما بقاش مبسوطه؟ هو حد عارف؟ ما السوشيال ميديا زي ما عملت ناس كتير قوي، منهم اللي ليه لازمه ومنهم اللي ملوش، فهي برضو دمرت حياه ناس كتير قوي. النوع ده. كريم بسيوني، ما هو أسوأ شعور على الإطلاق؟ أعتقد يا صديقي إن هو يعني هو مفيش شعور سيء
يعني مفيش شعور معين واخد اللقب يعني، ولكن لو ده سؤال شخصي فانا ممكن ارد عليه برضو اجابة شخصية. انا بالنسبة لي اسوأ شعور على الاطلاق ان انا اعيش فترة في حياتي ملهاش اي 30 لازمة، يعني اعيش فترة كده بلا هدف. انا ما بحبش تضييع الوقت، وتضييع الوقت بالنسبة لي بعبع كبير جدا، وبحس ان الانسان فعلا معرفش برضو دي لعنة الانتاجية ولا ايه، ان لازم الواحد يكون بينتج حاجة او بيعمل حاجة منتجة طول الوقت. ولكن انا من الناس اللي لما بقعد كام يوم ورا بعض ما بعملش اي حاجة، اللي هو the art of doing nothing، اللي هو المفروض اصلا نعمله عشان نعيش حياة متوازنة صحية. بس الفراغ، اللي هو الفراغ المطلق ده، اللي هو مفيش حاجة، مفيش حاجة بكرة، مفيش حاجة امبارح، مفيش حاجة مفيش حاجة، مفيش حاجة ومفيش حد. انا ده عشته قبل كده، مش عايزة اعيشه تاني. والفراغ بيخلي الانسان كمان يتسحل في حاجات مش حلوة وافكار مش حلوة. فهو الطريق الى الهلاك كده، يعني هو بيوصلك بقى لعدة من المشاعر السيئة الاخرى. الفراغ يخليك تحس بالوحدة اكتر، يخليك تحس ان انت ملكش قيمة اكتر، يخليك تحس بان انت ما عملتش اي حاجة في حياتك. يعني هو بيماجنيفاي او بيكبر، عامل زي العدسة المكبرة كده على كل بقى لو في عيب في حياتك او في شخصيتك قد كده هو يخليه قد كده. طيب الجزء التاني mental health and emotional struggles. في سؤال عن الاكتئاب، انا اسفة جدا مش هقدر ارد عليه لان انا مش دكتورة، وده محتاج حد متخصص. وكمان انا ما مرتش بصراحة بالاكتئاب قبل كده. ممكن اكون مريت بديبريسيف ابيسودز، يعني حالات كده، فترات كده عدت في حياتي، اللي هو عارفين هاني رمزي اللي هو الميم ده، اللي هو مفيش حاجة بتبسطني، مفيش حاجة بتريحني، مفيش حاجة عجباني، مفيش حاجة. بس دي بتبقى ليها اسباب، وبتبقى فتره كده، يا اما فتره انتقاليه، يا اما ضغط، يا اما بيرن اوت، يا اما حاجه من الحاجات اللي هي ملهاش لازمه دي. بس اكتئاب انا بحس ان الاكتئاب مرض عضوي، مش حاجه الانسان ممكن يطلع منها نفسه بنفسه. if that makes sense. في حالات كتير لو هنشخص بقى، يعني لو دكتور شخص اكتئاب فده محتاج مساعده professional help. عسل، هو اكيد مش عسل، أسل لازم. as per the current world situation and depression how can you keep shining. طيب هو بيقول بما ان حالة العالم حوالينا دلوقتي بقت نص كم، ازاي الانسان يفضل يشرق. ممكن نقول في عالم من الغروب كيف يشرق الانسان. الله فنانة والله يا بنتي يا نور. بصوا اكتر حاجة بصراحة بحس ان هي بتخلي الانسان يشرق في هذا العالم الحزين، انه يعمل حاجة اسمها dissociation. يفصل نفسه تماما عن العالم الخارجي قوي. اللي في العالم الخارجي اللي هو تحت الشارع والسوبر ماركت وكده، وفي العالم الخارجي قوي اللي هو انا بقى بروح بقى بقعد اتفرج على معاناة الناس بقى في جنوب افريقيا انا مش بقولك ما تعملش كده، بس ما يبقاش ده يومك، فما تبقاش open قوي على ان انت تقعد تسمع اخبار وتسمع احداث وتشوف حاجات وتتفرج بقى على حاجات بقى دراماتيك بقى بلادي وكده كل يوم. لان انت فعلا هتوصل لمرحلة ان انت هتحس ان العالم مكان مريض، والعالم مكان شرير ومفيش امل، واحنا عايشين ليه ومن اين بدأ الخلق دوامة. تاني حاجة ان انت تستمتع بالحاجات البسيطة. والله يا جماعة الساعة 2 بالليل دلوقتي، بس نفسي في كوباية قهوة هموت، ربنا يصبرنا. استمتع بالحاجات البسيطة. لو عرفت تستمتع بالحاجات البسيطة وتعلي الرضا الداخلي اللي جواك، هتشاين في اي حتة ومع اي حد ومهما كانت الظروف. بس لازم تعمل اللي هو الميزان ده، يعني تنزل شوية في الاكسبوجر بتاعك على الحاجات الدارك قوي اللي بتحصل في الدنيا، وفي نفس الوقت تعلي الانبساط والرضا الداخلي اللي جواك ناحية او تجاه الحاجات الصغيرة اللي انت بتعملها كل يوم، اللي هي تتمثل في كوباية القهوة، لو بتتمشى للشغل، لو يعني رومانتسايز الحاجات البسيطة. نيجي نكمل بقى فيديو تاني لان الفيديو ده طويل قوي. I think this is gonna be a 3-part video.